هناك بعض المناطق مثلا أنطاكيا مثلا، هذه تعتبر معناتها، وهذا معروف وأقولها بصراحة، تركيا تسهل عملية دخول هؤلاء الشباب إلى سوريا. النظام التونسي يعلم، وأعطيكم طرفة، هناك 17 شاب تونسي صعدوا في نفس الطائرة وكانوا ينشدون أناشيد جهادية وكانوا يرفعون الرايات وكانوا يكبرون في الطائرة، والنظام التونسي يعلم ذلك، ولكنهم لن يتعرضوا لهم لا نصرة للجهاد ولا حبا لهؤلاء، وإنما انصياعا إلى مخطط كما قلت لكم إفراغ الساحة التونسية، ولكن هذا مخطط فاشل فاشل فاشل.